السلام عليكم خوتنا، واش راكم؟ لاباس بخير. اليوم دائما مع سيارة Great Wall، رانا حالين Great Wall Floride، عندها problème تاع الزيت، كانت ترمش. Bon، بالنسبة هذا هو ال mano تاع الزيت، هذا يخدم ب la pression تاع الزيت. ها هنا عندك النبلية لداخل، يخدم ب la pression تاع الزيت. Bon، المشكل هو كان كي تكون باردة عادي، كي تحمى تقعد تقربع طا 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 طا. يا خويا فتحنا المحرك لقينا vilebrequin طايح، cylindrée طايحة، vilebrequin هذا يتقاس. اما هنا هذا ال pignon تاع la chaîne يجي يدخل مزير ب la presse، راهم مسودين. هذا vilebrequin هذا مخروب. بالنسبة لل cylindrée، ال cylindrée طايحة، les coussinets ميكولين. Donc نوريكم ال jeu اللي لقيناه. دوك نديرو pause دقيقة، نحطو ال coussinet تاعنا في الفيديو. Bon، la bielle هادي راهي مشوفية، شوفو يعني مقدار ال jeu، واش تسمع ال jeu هذا؟ ما خصني la lampe تاع الزيت، كنت تسني كي تحمى مليح تسني. ام la pompe à huile ايام، la pompe à huile ها هي، la pompe à huile ثاني جديدة بصح ماركة مقودة شينوية. هذا كود في كان صار ان سانك لوفيتي. Bon، هنا واش ندير؟ هنا نحي ال bloc تاعي يروح عند tourneur يرجع 0.50، ندير له alésage 0.50، ومن بعد واش نديرو؟ نبدلو la pompe تاع الزيت، vilebrequin، les bielles بيهم بال cylindrée، يديرو cylindrée 0.50، les soupapes يتبدلو، joint culasse، ام la culasse عوجو. راني شوية مريض نعتذر. Bon، مولاها قال لي دبر راسك، قلت انا واش راح نقول لك اخويا، هادي بحالة واحد اللي بحالة كان داير زيت 90، السيد مسكين ما مشاش بيها même pas. نهار اللي قال له انت ضيعتها. شوفوا العرب، يا اللي تبيع l'auto خاف ربي، خاف ربي اللي تبيع l'auto. وانا غادي عندها خسارة تاع واحد 10 ملايين ولا، parce que ال vilebrequin 4G كنزيد واحد 21 22، عندك بومبا تاع الزيت دير 900,000، cylindrée يدير واحد 12، les bielles يدير واحد 13 في 4 يدير واحد 350 الحبة، حاجة مليحة. وكي تجيب cylindrée تعاود تجيب معاه les segments، تجيب les coussinets STD، تجيب pochette de joint، تجيب les soupapes تاوعك، وتنتكل على الله. شهو كي طلع موتور طلعه على الشريعة، طلعه مريقل، كي تخدمه تخدمه خدمة مريقلة. الخدمة هذه تاع الباق تاع vilebrequin مسودي من ما عنديش. شوفوا ال jeu سبحان الله العظيم، هذا كان يدور كيما هكا وكان ياكل في vilebrequin. Vilebrequin هذا يتقاس، هذا vilebrequin يتقاس. والله ننصح ما كاش اللي يشوميزي، انا ما نكذبش عليكم، انا ناليزي علاه ال alésage احسن من ال chemisage، parce que كي تشوميزي راح كيما نقولو vilebrequin راح تزير على les pistons، تولي تسخن لك l'auto. بصح كي تاليزي ما تزيد la consommation لا والو. هادو les pistons STD، les pistons قدم، هادو les pistons STD تاع ال 1.5 VVT. يرجعو 0.50. هذا كنت كررتهم من الفوق تصيبهم STD، شو مسخين من la crasse تاع الزيت، يرجعو 0.50. Bon، هذا déjà كان عندي قدم، كنت عاودت موتور. هادو les segments حاجة شابة كوهي. ما دايرين لك هنا garantie من 40 mille 60 mille، هادي دير واحد 400 mille هادي. البومبا تاع الزيت تجيب حاجة شابة. هذا شنو هادي يقعد يضيعو في الناس، منها بومبا تاع الزيت ومنها كيسموه منها كاش تاع la chaîne. وهنا تجي كيسموها la pompe à eau، la pompe à eau تجي تما. Bon، هنا عندك هاد البلاصة ممكن تخلط فيها، عندك هنا بين هادي وهادي هاد المكان لازم دير la colle تاعك مليح باه ما تخلطلكش الزيت مع الماء، خاطش هنا عندك تقدر تخلط facilement. بالنسبة للناس اللي تبيع l'auto يا خويا، كلشي راه مكتوب عند ربي. باه تبيع l'auto وتخدع واحد وتحسب روحك بلي ربحت، والله غير ربي يجيب لك حفرة طيح فيها، ما كاش مشكل. تخدع واحد يجيب لك ربي واحد يخدعك. كيما السيد هذا والله عنده وخطة، عنده خدمة كبيرة. Donc هادي السيارة هادي غادي تقعد واحد 15 jours maximum minimum باه تسقدها مليح، باه تخدم خدمة شابة. ال vilebrequin لازم نطلعو لوهران نجيبو واحد بيه ال pignon تاعه. اعتذر، انا نصور وهما يعيطو. وقلنا كيما ال vilebrequin لازم نجيبو حاجة شابة في وهران، ما نجيبش تاع 12 13، تاع 12 13 ما يطيحش، وحاجة تاع 2 ملايين، parce que حاجة تاع 12 13 يطيح. كيما هذا ماشي d'origine، وال vilebrequin تاعها يجي ال vilebrequin تاعها هاي la référence تاعها تاع ال N5 و G4 G15 GW4 G15، هذا هو ال vilebrequin تاعها. هادو les coussinets STD deux bielles، هاي GW4 G15. هادو les coussinets vilebrequin palais ثاني 4 G15 toujours، معناتها المحرك تاعنا قاع حوايجه 4 G15. ما عندها زعما. انا ننصح خوتي باه كي تسمع تقرقيب ولا تسمع l'auto تسنيي لك الزيت ولا حبس tout de suite، ما تزيدش تمشي بيها، لان الناس تروح دير مش عارف دير زيت 90 ولا يقعد يمشي ويبيعها يقول لك ينسلك. يا ربي راه يشوف. هذه هي، والسلام عليكم ورحمة الله، نتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله. Bon، نقطة أخيرة نسيت نحكي عليها، هادو les coussinets. شوف هادي bielle كيما راه داير ال coussinet هنا، شوف كيف راهي محروقة ال coussinet. هذا كانت تسني وكانوا يحكو بها، عند هادي bielle تقاس. هادي هي.